تعف عنا وعنهم، يا رب تغفر لهم وترحمهم. لا إله إلا الله. اللهم اغفر لهم وارحمهم. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. كريم صبوح قدوس رب الملائكة والروح، أمطار غزيرة على المدينة المنورة، على مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الآن أمطار غزيرة جدا جدا، اللهم اجعلها أمطار خير وبركة وسقيا رحمة لا سقيا عذاب يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. كريم باب الرحمة من جوار نبي الرحمة في شهر الرحمة ونزول الرحمة. مين قدكم يا أهل المدينة؟ مين قدنا مغموسين في كل هذه الرحمات؟ يا رب يا رب برحمتك التي وسعت كل شيء، يا رب يا رب يا رب. أين تجد هذا إلا في طيبة، إلا عند النبي صلى الله عليه وسلم، إلا في المدينة تجتمع هذه الرحمات كلها، ولله الحمد. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الحمد لله الحمد لله.